اقول انا احط فلوسي هنا، وين فلوسي؟ طلعيها. انا حرامية، طلعي برا من محلي. انا اوريك يا الحرامية. الحين خلصنا من البقالة، تعالوا نشتري، تعالوا نشتري، تعالوا. اوه بقالة جديدة، تعالوا نشتري. بشوف ايش عندها. لا والله تعالي اشتري. اوه اغراضك حلوة، عندنا جل وعندنا حلا وعندنا اندومي وعندنا سكيتل. ايه انا قاعدة اشوف اغراضك مرة حلوة. انت وش تبين؟ ابي هذا بكم؟ هذا ب10 ريال. حلو والله. ما 5 ثانية، دقيقة. هذه ها؟ والخمسة الثانية؟ ما أدري، ما في شيء. أقول أنا أحط فلوسي هنا، وين فلوسي؟ طلعيها. الفلوس ما في، إذا تبغين أعطيني 10. يا حرامية طلعي فلوسي. أنا حرامية، طلعي برا من محلي. أنا أوريك يا الحرامية. يا بابا يا بابا يا بابا، سرقت فلوسي. ومن اللي أخذ فلوسك؟ البقالة اللي جنبنا اللي تحت جديدة. كيف أخذتها أصلا؟ أنا أكيد أطلع الفلوس الثانية وبعدين فجأة اختفت، أكيد هي اللي أخذتها. ويمكن طارت ويمكن طاحت، ما ندري، مشينا نشوف. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنت أخذتي فلوس البنت؟ لا ما أخذتها، تبغون تشترون اطلعوا برا من محلي. أنت متأكدة إنها أخذت فلوسك؟ إيه متأكدة، حطيتها هنا. إيه خلاص يلا مشينا، خلاص ما نبي شيء، لا ما راح تشتري، مع السلامة. بابا أنا براقبها. خلاص تبين نراقبها؟ اجلسي هنا، تعالي تعالي تعالي، اجلسي هنا، اجلسي اجلسي اجلسي، اسمعي، وامسكي الجوال ونصورها، زين؟ السلام عليكم. عليكم السلام، وش تبي الله؟ أبي حلوب جولي 10 ريال. هذه 10 معها. الواد ما يطلع ما يعرف. إيه هذه 5. خذي فلوس. ها شفتها بابا؟ إيه شفتها يا حبيبتي، مشينا مشينا، صورتيها أنتي؟ إيه. يلا يلا. شوف. شوفي احنا تأكدنا انك انت اخذ فلوس لولو، طلعيها لنا. ما اخذت لكم شيء، اطلعوا برا. وريها التصوير. شوفين؟ ها خلاص احط لكم فلوسنا ما احد علي. هاتي فلوسنا وهاتي فلوس الولد. ايه هذه فلوسك، امسكي، اعطينا فلوس الولد، هاتي 10 الثانية. 10 الثانية، لا هذه حقك وهذه حقة الولد، مشينا نروح نعطيك. السلام عليكم. اسمع يا ولد، ترى انت نسيت 10 ريال عند البقالة، هي كذبت عليك قالت هذه 5 هذه 10 ترى، زين؟ جاية. أخيرا وصلت. وصلت للإسكريمات. خلينا ندخل داخل، بابا ليش شوفنا؟ يا زوزو اختار. اوه حظك حلو. واو زي حقك. باخذ شيء جديد. واو انا احب ذا، احب هذا اكثر. واو. ما شاء الله تاكلون ايس كريمات. بابا ايه احنا ناكل ايس كريم عشان وجبتنا 8. بسرعة بسرعة يلا ناموا لا تتاخرون. يوه توتو كيف نغيب بكره weekend؟ عندي فكرة. وش فكرتك؟ راح نسوي مقلب بابا قال احنا تعبانين. والله فكرة حلوة يا توتو، يلا يلا يلا. اي بطني بابا، اي راسي بابا، راسي. وش فيكم انتم؟ سلامات يا حبيبتي سلامات. وش فيك يا حبيبتي؟ بابا احس بطني وحلقي يوجعني. اها يا حبيبتي تدرين هذا من ايش؟ من الايس كريم، عشان كذا انا اقول لكم ممنوع الايس كريم. بابا راسي يوجعني. انتم الحين اكلين ايس كريمات ولا اكلين؟ ليكم انت صلاحيته، نشوف. بنتي صلاحيته. اسمعوا الحين ادق على الدكتور عشان يشيك عليكم، الله يستر. الو؟ يلا يلا جاي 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 يلا. جاي دكتور، تعال تعال يا دكتور تعال. يلا يلا عليك الحين نكشف عليهم. دكتور ابدا في هذه، تعال تعال. يلا يلا بكشف عليك يلا. يلا. اكلت شيء بارد. ايه يا دكتور اكلت ايس كريم. لازم تاخذ تطعيمات الايس كريم. طبعا ايس كريم. لا ما في ما في. لا لازم تاخذينها لازم. لا ما في الابرة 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 ما في ما في. يلا يلا لازم تاخذينها. لازم تاخذينها. اصبر اصبر يا بنت اصبر. يلا يلا بسم الله. عشانك اكلتي ايس كريم. دكتور دكتور شوف الثانية. خلاص انت ارتاحي. طيب طيب. يا دكتور انا ما اقدر اتنفس. ما عليك ما عليك بكشف عليك. ها هذا قاعد يسمع صوت صدري. تحتاجين بخار. وشو هذا؟ لا تخافين لا تخافين هذا بسيط. اليوم لازم يرتاحون وبكره بعد، اهم شيء ما يداومون بكره، لازم راحة. وانا ماشي. ترى بكره ما راح تداومون، هذا بسبب الايس كريم، لا تاكلون ايس كريم انتم. زين؟ زين بابا. يا بابا او يدي. توتو توتو وش في لولو؟ ايش رايك نسوي مقلب؟ بابا لا حرام بابا. صح صح صح. توتو المقلب بابا اعطيكي هذا. ها؟ طيب ما عليك بعد المغرب راح اجيبها لك، يلا تعالي. لا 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 وش الخطة؟ ما عليك راح اوريكي الخطة كيف. بابا خلينا نلعب لعبة. وش اللعبة يا توتو؟ خلينا نلعب حجرة ورقة مقص. والله لعبة حلوة يا توتو، يلا حجرة ورقة مقص. بس وش هذا؟ هذه اللعبة يا بابا. ها بنت وش تسوين انت؟ ها؟ مقلب هذا؟ ايه انا اوريكم. بابا خلينا تعالي تعالي توتو. اي بنت بنت. بابا يلزمنا نحن خلصنا مقالب. لا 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 ايش المقلب؟ هذا هو المقلب. اخيرا يلا توتو جهز المقلب. يو ليش تسوين؟ توتو الحين بتشوفين. يلا روحي نادي بابا. فهمت الخطة. بابا تعالي نضحك بابا. فيكم مقلب. بابا تعال هنا هنا. ها؟ وش وين هلول؟ يا سلام، هنا المكان المناسب. افتح البقالة. يومي شهي. يويو يو، خلنا نروح الحديقة. والله ايه، okay. تعالوا فتحنا البقالة جديدة، تعالوا تعالوا، من يبغى يشتري تعالوا، خير فيها بقالة. السلام عليكم. وعليكم السلام. 30 ريال عشان انه تو نازل جديد. ما فلوس. يوف خلاص راح يا ولد. توتو أنت 24 ساعة على الجوال. اسمعي توتو، نبي نروح أنا وياك الحديقة، اترك الجوال عنك، زين؟ يلا مشينا الحديقة يا حبيبتي، نمشي نروح نستانس وننبسط. ومجاحة. ايوه كذا الحركات، صح عليك يا توتو. مرجاحة. هاي ولد، هذه المرجحة للجميع يا أخي. توتو توتو، في خيمة هنا فاتحة، خلينا نروح نشوف وش. تعالي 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 بسرعة. يا بقالة. اي والله جديدة بقالة هذه. تبغون تشترون؟ اي اكيد نبي نشتري. اي هذه بقالة الخيمة الجديدة. ها توتو وش تبين؟ ابي ذا. ايوه. وذا وذا. ما شاء الله ما خليتي شيء والله. خلاص يلا يلا روحي انا ادفع. كم الحساب؟ الحساب اخذت 3 30. والله بقالة غالية. ها 30 ريال صح؟ ها امسكي، هذه 20 وهذه 10. 30. يلا مع السلامة. أنا نسرق بقالة. كيف نسرقها؟ أعلمك. هلا هلا والله، هالمرة جبت فلوس. نسرق. الفلوس.